في الصلاة بين القصر والتمام في الأماكن ال4: مكة والمدينة والكوفة وكربلاء. روايات معتبرة بها، فقط الخلاف في الحد، في حدود. لبعض الروايات قالوا فقط الحائر، يعني 25 ذراع من كل طرف، مو من ضريح الإمام الحسين، من قبر الإمام الحسين صلوات الله عليه، قبر الطاهر للإمام، يعني تقريبا 20 ذراع من الضريح المقدس يكون. وبعض المرحوم والدي هالشكل كان يقول، أو يحتاط هالشكل. جماعة هم قالوا لا، كل كربلاء، لأن في رواية معتبرة أكو كربلاء حرم الحسين، يعني الموضوع كربلاء، مو الحائر فقط.